نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم، مبروك عيدكم. الزول فلاوان اليوم ندير لكم حلوة جافة. نبقاو دائما مع مناسبة البكالوريا. نديرو حلوة جافة بالتزيين Ferrero. نديرهم بهادو les moules. شوفوا هذا، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. نبداو المقادير. عندي 500 غرام تاع مارغرين، عندي 3 مغارف كبار تاع ال flan caramel، انا استعملت هادي كراميلو هادي. عندي 150 غرام تاع حلوة الترك، عندي كاس تاع سكر glace، عندي كاس ونص تاع كاوكاو محمص ومطحون، عندي 3 مغارف كبار تاع كاكاو، عندي نص كاس ونص تاع خميره كيميائية، 4 بيضات، وكاس تاع الزيت دعيوضه قبيلي. سعر ال gâteau sec toujours ال chocolat استخدمه الملاينه. donc سعر 500 غرام la margarine، الكاس الزيت، سعر 3 غنجاوين من الكراميل، استخدم الكراميل هي وهي سعر الكاس السكر glace، 150 غرام من حلوة الترك، الكاس دوزكن الكاوكاو، 3 غنجاوين الكاكاو، ثلاث كارت ونص نتمتو يعني ماشي تمتونت نوعرك، تمتونت الحلاوة ذاك قارنا كني la levure chimique، ثا paquet ونص. سعر البيرن الزيت نغثيد الواحد 4 نتملالين. الفرينة bien sûr نجمع نكتجمع غا كوينيا خاطر التصويره وحديه، ومن بعد نقل نزرم كيف تنسكر قلي مولاينا. انا البنات درت حرابش صغار ومن بعد درتهم داخل، ما وزنتش directement داخل ال moule silicone تاعي، ندخلها ال moule طيب ومع نوليو نشوفو التزيين. خدمة خدمة كي داخل ال moule هاد شهر خدمت وزين غير خدمة direct سوفوسي وحسبها نسكر سوفوسي وكان هكاينيا في راتي غير الكوشة دوانت. ومن بعد نقول نخدم الديكور الوحيد. شوفوا البنات كي بعد ما طابو كيفاش جاو. هذا درتهم في ال chocolat noir، درت هادو les petits nœuds في ال moule تاع الكريستال، هادو les petits nœuds ب chocolat blanc. هاي شوفوا كيفاش درت الديكور. دوك ندير لكم وحده en direct تشوفوها. كنت ندير ب la fourchette. voilà عندي وحده معايا تعاوني دير les points بال chocolat blanc. هذا درت chocolat blanc هكذا des points درتهم بال cure-dent. انا نكمل ومن بعد نوليو نشوفوها في الطبق التقديم. les gâteaux تاوعي راهم واجدين، شوفوا كيفاش جاو. voilà بصح سخنا مع الشوكولا كارثة. l'essentiel خرجت سلامات. voilà راهم واجدين. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.